السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ ماما مليكة. اليوم جبت لكم وصفة كتير طيبة وشهية اللي هي فطيرة السجق أو النقانق أو سوسيس مع الخضار والجبنة. أتمنى وصفة اليوم تنال إعجابكم. تعالوا مع بعض نشوف المقادير وطريقة التحضير، وأتمنى لكم فرجة ممتعة. في العجانة هون حطيت 3 كاسات معيارية من الطحين لكامل الاستعمالات، دخلتهم. وبنحتاج معلقة ونص من الكريمة الحامضة اللي هي الساور كريم. إذا مش متوفرة فيك تستعملي اللبن اللي هو اليوغرت. معلقة من الخميرة الفورية، معلقة من السكر، نص معلقة من الملح، معلقة من الزبدة بدرجة حرارة الغرفة، كاسة ونص من الحليب الدافي. هلا في حطيت هون نص كاسة حليب دافي، بدي احط عليهم الخميرة الفورية، وبدي احط عليهم معلقة كبيرة من السكر، ونحركهم. هلا ونخليهم يعني 5 دقايق. هيك انت بتفحصي الخميرة تبعتك شغالة ولا لا، او اذا متأكدة منها خميرة جديدة فيك تديري الخميرة. هلا بنضيف الملح تبعنا ونخلط الملح مع الطحين منيح، وبعدين بدنا نضيف الخميرة اللي عملناه مع بعض. هلا بنضيف الكريمة الحامضة تبعنا، زي ما قلت لكم إذا مش متوفرة فيكم تستعملوا اللبن. وننزل الحليب شوي شوي لحد ما نخلص كمية اللي معانا. بعدين ندير الزبدة ونشغل العجانة 5 دقايق لحد ما تتكون معانا العجين كتلة واحدة. هي بعد ما عجناها 5 دقايق، هلا بدي اوقف العجانة. بدي احطها في بول درت فيه زيت، وبدي اغطيها بمشمع المطبخ، وبدي اخليها في مكان دافي لحد ما يتضاعم حجمها. للحشوة تبعتنا بدي استعمل مرقاز. انا استعملت هون مرقاز الخروف. فيكي اذا ما بتعجبك طعمة الخروف فيك تجيبي بقري. هلا بدي امسكه واقطعه واقطع الخضرة تبعتنا. هاي الخضرة تبعنا اللي بدنا نستعملها مع المرقاز. في عنا فليفلة خضرة حلوة نص وحدة، ونص وحدة فلفل أحمر، ونص وحدة فلفل أصفر، بصل، 3 حبات توم، يعني 3 حبات من التوم، وحبة من الفلفل الأخضر. هلا بدي أقطعهم جوليان. وهي الخضرة تبعنا بعد ما قطعناها، والمرقاز قطعته هيك قطع على 3. وفي عندي هون نص كاسة من زيتون الكلاماتا، والثوم فرمته، جبنة تشيدر، وبنحتاج معلقة صغيرة من البابريكا الحلوة، معلقة صغيرة من البهارات المشكلة أو بهارات السبع، معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، ملح حسب ذوق. طبعا الزيت ما بنحتاجه. تعالوا مع بعض نجهز الحشوة تبعتنا. خليكم معي. في قلاية على النار عالية سخنتها منيح. هلا بنضيف السجق تبعنا من غير زيت، بنقلبه دقيقتين، هو اللي حينزل الدهن تبعه. طبعا قلبته دقيقتين لحد ما تحمر. هلا بدي ارفع واصفي الزيت اللي فيه. طبعا اذا بدكم تحتفظوا فيه هاي حرية شخصية، انا عشان ما يكونش دسم. بقلاية تانية على النار بدي ادير 2 معلقة كبار زيت زيتون، وبدي انزل البصل تبعنا. بدي ادبله شوي شوي مع التحريك لحد ما يدبل. بدي اضيف الفلفل الالوان تبعنا، بننزل توم بعديه. هلا بدي انزل توم على نار عالية عشان ما ينزل مي. النار طبعا تكون عالية مع التحريك. هلا بضيف السجق
وبنضيف الزيتون تبعنا والبهارات. نقلبهم مع بعض منيح بس دقيقتين. ما بدناش نستوي السجق كتير عشان ما ينشف معانا مع التقليب طبعا، ونار تكون عالية. هلا بدي ارفعهم على النار واخليهم يبردوا لحد ما نجهز العجينة. هي بعد ما خمرت العجينة تبعنا بدنا نطلع منها الهواء ونقسمها قرصين، واحد صغير واللي حتكون فوق القرص الفوقاني يكون أكبر، طبعا فيش فرق بينهم. ونرشها بطحين. هلا بنمدها بالشوبك، طبعا رش طحين عشان ما تلزق معانا. بدنا نمدها ما تكون لا رقيقة ولا خميلة، يعني وسط. هلا بنرفعها في صينية أنا دهنتها بالزبدة، فيكم تدهنوها زيت لو تحبي تمديها منيح. هلا بدنا نضيف الحشوة. أول إشي بدنا نشكها بالشوكة عشان تتشرب الصوص تبع الحشوة. هلا بندير الحشوة تبعتنا ونحاول إنه ما نوصلها للجناب، بس نحاول تكون وسط لأنه بدنا نسكر العجينة من الجناب. هي بعد ما مديت الحشوة منيح بدي أضيف عليها بقدونس مفروم وكاسة من الجبنة تشيدر، طبعا بتعطيها طعم طيب. فيك تستبدليها بموتزاريلا. هلا بنمد العجينة تبعنا القرص الثاني اللي بدنا نحطه من فوق. هلا نغطي القرص تبعنا منيح ونضغط عليه من الجناب، وبعدين نلمه لجوا منيح، نتأكد انه ضغطنا عليه منيح، ونمدها هيك شوية بايدينا. هلا ضغطتها انا باصابعي كأني قطعتها على شكل بيتزا. نحاول نضغط منيح اصابعنا. هون عندي صفار بيضة حطيت فيها نقطتين خل، بدي امسح وشها. طبعا اذا متحبيش البيض فيك تدهنيها زيت زيتون. هلا بدي ارش عليها سمسم، واذا بدك فيك ترشيها كمان حبة البركة. هلا هون انا كنت مسخنة الفرن على 450 فرنهايت اللي هي 230 سلسيوس. هي الفطيرة بعد ما طلعتها من الفرن خليتها لحد ما تحمرت من الجناب، وبعدين طلعتها لفوق وشغلت على الشواية، خليتها دقيقتين طبعا وعيني عليها. هلا بدي اغطيها بفوطة المطبخ لحد ما تطرى 5 دقايق، وبعدين برجع لكم عند التقديم. خليكم معي. هي الفطيرة بعد ما زينتها، شايفين كيف طرية؟ شايفين العجينة كتير شهية وعجينتها كتير طرية. هلا بدي اقسم لكم قطعة وتشوفوها كيف من جوا. خليكم. وهي الفطيرة تبعنا بعد ما جهزت. اتمنى وصفة اليوم تنال اعجابكم وتجربوها وتقولوا لي رأيكم وتشاركوها مع اصحابكم واقاربكم. لا تنسوني باللايك وبالاشتراك والشير مع الاصدقاء، وشكرا على مشاهدتكم، والى فيديو قادم ان شاء الله.